رسالة من الملك المعظم يزدجرد. إنما أنت عبد من عبيدي، فما جرأك إلى أن تخطب إليه؟ هل بلغ بك الحمق والجنون أن... بسم الله الرحمن الرحيم. من عبد الله عثمان أمير المؤمنين إلى أهل الكوفة. سلام عليكم. أما بعد، فإني استعملت عليكم الوليد بن عقبة حتى تولت مناعته واستقامت طريقته وكان من صالحي أهله، وأوصيته بكم ولم أوصكم به، فلما بدا لكم خيره وكف عنكم شره وغلبتكم علانيته طعنتم به في سريرته، والله أعلم بكم وبه. وقد بعثت عليكم سعيد بن العاص أميرا. ماذا كتب أمير المؤمنين أيها الأمير؟ علم معاوية بن أبي سفيان بتعبئة الروم وتحركهم إلى سواحلنا، فكتب إلى أمير المؤمنين يستأذنه في التصدي لهم فأذن. ونحن؟ قسطنطين بن هرقل يقصدنا، يريد الإسكندرية، وقد أمرنا أمير المؤمنين بالتصدي للغزو على أن يعيننا معاوية بسفنه. ما الذي تنوي فعله؟ هل ستبحر إليهم تعترضهم أو نتحصن ضمن أسوارنا؟ أشير علي، فالروم قدموا إلينا ب1000 سفينة. لا خبرة لنا في حرب البحار، لذا أرى أن نتحصن داخل المدينة. لا يا بسر بن أبي أرطاة، ما اعتدنا أن نتوارى في أرضنا. خذ نصف الجيش انشره على الشاطئ، ولا تسمح للروم بالاقتراب من المدينة. لك ذلك أيها الأمير. أشير علي. أيها الأمير، إن الله تعالى يقول: كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله، والله مع الصابرين. صدقت يا علقمة بن يزيد. إن ينصركم الله فلا غالب لكم، هذا ما ذكرني به أمير المؤمنين. سنقاتلهم في البحر. والله لقد بعثت إليكم وإني لكاره، ولكني عندما أمرني أمير المؤمنين عثمان لم أجد بدا من التنفيذ. ألا وإن الفتنة قد أطلت برأسها بينكم، والله لأضربن وجهها حتى أقمعها أو تعييني، وإني لرائد نفسي اليوم. بشر الكانزين بحجارة محماة يشوون عليها في نار جهنم. ألم تسمعوا وعيد الله تعالى حيث قال: والذين يكنزون الذهب والفضة ولا ينفقونها في سبيل الله فبشرهم بعذاب أليم يوم يحمى عليها في نار جهنم فتكوى بها جباههم وجنوبهم وظهورهم، هذا ما كنزتم لأنفسكم فذوقوا ما كنتم تكنزون. كتاب من معاوية بن أبي سفيان. أما بعد، فالشام يا أمير المؤمنين هادئة آمنة، تدين بالطاعة والولاء لكم. وقد بدأ أبو ذر الغفاري أصلحه الله يتأول كلام الله، فيزعم أن من كان عنده مال فهو من الكانزين المتوعدين بالنار ولو أدى زكاة ماله. وقوله هذا يفسد الأمر هنا،
فلو نصحتموه أو خففتم من غلواء ما يقول لكان الأمر أجدى لنا وله. أرسل في طلب أبي ذر إلى المدينة ليكون قريبا منا. لديهم 1000 سفينة ولدينا 200. ماذا ترى؟ أرى أن نتراجع حتى نصير قريبين من الشاطئ، فإذا هزمنا لجأنا إلى الشاطئ والحصون. هذا أول الوهم. عندما نفكر في الهزيمة نصاب بها. نحن قوم أقدر منهم على حرب البر، لكن خبرتنا في حرب البحر قليلة. لذا علينا التركيز على نقاط قوتنا ودفعهم إلى نقاط ضعفهم. حسنا، لكن كيف؟ نندفع بسفننا إلى سفنهم حتى تحاذيها، وعندما تلامسها يقفز عدد من الرجال الشجعان إلى الماء ويربطون سفننا إلى سفنهم، وبهذا تصير سطوح السفن أرضا للمعارك، وتصير المعركة البحرية معركة برية. أبلغت به الجرأة أن يحاسبني وأن يرفض طلبك الزواج من ابنته؟ من هو؟ من هو هذا الذي قدم مغلولا طريدا فمننت عليه لترد إليه ملكه؟ إن أردت حربه أنا معك. أخبرني ما هو قرارك، وأنا سأبقى إلى جانبه أتصنع وده والوفاء له إلى أن تحين الفرصة المناسبة للانتقام منه. ما هواه مرزبان مرو. ملك طريد شريد آويته ونصرته فيعاملني كعبد من عبيده. لا حييت لم أنتقم منه لهذه الإهانة. أبلغ ما هواه أن يتجهز للحرب، فأنا لا أطيق الانتظار. أمر مولاي. أما بعد يا أمير المؤمنين، فإن أهل الكوفة قد اضطرب أمرهم، وقد غلب فيها أهل الشرف والسابقة والمقدمة، والغالب على تلك البلاد روادف ردفت وأعراب لحت، حتى ما ينظر فيها إلى ذي شرف وبلاء.
القوارب الصغيرة وشكلوا منها جسرا لنعبر إليهم. حدثني عن سعيد بن العاص والي الكوفة الجديد. سمعت البعض يقولون إنه شاب مترف يعتد بنفسه ونسبه. بل هو رجل محارب معتد بنفسه من دون ترفع. حين قدمت إليه قال لي: اسمع يا قعقاع، إن لجليسي علي 3، إذا دنا رحبت به، وإذا جلس أوسعت له، وإذا حدث أقبلت عليه. والله ما يبغي الجليس أفضل من ذلك. أرجو أن يتمكن من كبح جماح الغوغاء في الكوفة. الكوفة أعيت الفاروق في عصره، حتى أنه قال: أعياني أهل الكوفة، فإن استعملت عليهم لينا استضعفوه، وإن استعملت عليهم شديدا شكوه. ماذا بمقدور سعيد أن يفعل؟ أنا جزيعة عليك يا والدي، ألا يمكننا تفادي هذه الحرب؟ شرفي كملك وإرث أجدادي يمنعاني من تفاديها. إن رضيت إهانة نيزك طروخان لي، تطاول من هو أدنى منه. أرأيت كيف نحن منقادون؟ لا نملك لأنفسنا حرية. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. احفظها جيدا يا ولدي، بارك الله فيك. كيف وجدت سعيد بن العاص اليوم؟ رجل شجاع، لكني أشفق عليه. لماذا؟ جاء إلى مدينة الفتنة فيها خرجت من عقالها، ونسأل الله أن يقينا شرها.
أتعني أن الوليد بن عقبة سمح فيها أو كان سببها؟ لا، لكن الكوفة مدينة تجمع للجند، قبائل مختلفة ومشارب مختلفة، موال وعرب أقحاح وقبائل متناحرة وشعوب رضخت وأخرى تعمل في الخفاء، نسيج متشابك يصعب جمعه ويصعب فرزه. لكن الإسلام جمعهم، فما الذي يفرقهم؟ هنالك أمم وطبقات وأشراف ناس قضى الإسلام على مكانتهم ودورهم، لذا هم مشبعون حقدا على الإسلام، يعملون ليل نهار للقضاء عليه. ليكن الله في عوننا. اسمع ماذا كتب إلي أمير المؤمنين بعد أن وصفت له حال أهل الكوفة. فضل أهل السابقة والقدم ممن فتح الله على أياديهم تلك البلاد، واجعل الذين نزلوا البلاد بعد فتحها من الأعراب تبعا لأولئك السابقين المجاهدين، إلا أن يكون السابقون تثاقلوا عن الجهاد والحق وتركوا القيام به وقام به من بعدهم. واحفظ لكل إنسان منهم منزلته، وأعطهم جميعا قسطهم بالحق، فإن المعرفة بالناس يتحقق بها العدل بينهم. صدق والله أمير المؤمنين، وهذا أول العلاج لمشاكل أهل الكوفة. عادت العصبية القبلية تطل برأسها من جديد، وصارت لزعماء القبائل الكلمة المسموعة على كلمة الوالي، وهذا والله شر ما بعده شر. غدر بي اللعين ما هويه، غدر بي اللعين ما هويه. من أنت؟ أنا الإمبراطور قسطنطين، وهؤلاء جندي. قاتلنا العرب فهزمونا ودمروا أسطولنا. لا قبح ما فعلت، أخزيتنا وأخفيت رجالنا. لو أتى العرب الآن لن يجدوا من يردهم. اصحبوا.
أنا لا أقوى على قتله، وتقتله أنت؟ يا ابنتي، كان هناك نسر يسكن قمة الجبل تهبه كل الطيور. جرح أثناء الصيد وصار يعاني كثيرا للوصول إلى عشه، فنزل الوادي وعاش بين بقية الطيور. في الأيام الأولى هابته الطيور، لم تجرؤ على الاقتراب منه، ثم علمت أنه جريح فاقتربت منه، وبتوالي الأيام عايشته ونافسته واجترأت عليه. استجمع كل قواه وطار إلى قمة جبله ومات هناك. مات فوق قمته حيث كان يجب أن يكون. ولقد ربطنا سفننا بسفنهم حتى صار سطح السفن كالأرض اليابسة، واستعنا بالله وكررنا عليهم حتى صار ملكهم قسطنطين قاب قوسين أو أدنى من الأسر. لكنه فر مثخنا بجراحه حتى وصل صقلية فقتله أهلها. وقد تمكنا بعون الله من قتل وأسر الروم حتى غطت جثثهم سطح الماء، وفر الباقون ب200 سفينة يا أمير المؤمنين، هزمنا 1000 سفينة لهم، وهذا بفضل رضوان الله ثم بفضل دعائكم ودعاء المسلمين. وقد أظهر جيشنا شجاعة وبطولة، واستبسل رجالنا في سبيل رفع راية الإسلام، فنسأل الله تعالى أن يكتب لنا ولكم الأجر، وأن يمن علينا وعلى المسلمين بنصره. الحمد لله الذي أخضع لنا البر والبحر، ونصرنا على الروم في ذات الصواري، وأراحنا من ملكهم قسطنطين. بارك الله في ابن أبي السرح وجيشه العظيم. إنه أول نصر كبير للمسلمين في البحر. الحمد لله الذي هداني وشرح قلبي للسماح للمسلمين في ركوب البحر. كان الناس يسمونه بحر الروم، وما أظنهم يسمونه هذا الاسم بعد اليوم. والله لن أدع لهم البحر بعد الآن. سأوعز ببناء دار للسفن في عكا، ودار أخرى في الإسكندرية تصدر عنها مئات السفن القوية والبحارة المهرة. من فضل الله عليك يا أمير المؤمنين أنه لم تتحقق للمسلمين فتوحات كالتي تحققت في عهدك، فقد دانت لك أفريقية وأذربيجان وأرمينيا، وقضي على قسطنطين ويزدجرد، ملكي أعظم مملكتين في هذا الزمان. فهنيئا لك يا أمير المؤمنين. بل هنيئا للإسلام والمسلمين. سآمر أن تقرأ رسالة ابن أبي السرح على كل المنابر. ماذا كان يريد منك سعيد بن العاص؟ ولاني أمير المؤمنين على حرب الكوفة. وما المقصود بحرب الكوفة؟ المقصود أني مكلف بتجهيز الجيوش وإعدادها وإمدادها بالمال والسلاح وتسييرها للحرب. أرجو أن يسدد الله خطاك. أرجو ذلك يا أسماء.
رحمك الله يا أبا سليمان. هل لك في حاجة؟ لا لا لا، ائذن لي. مطر، أنت أكثر الناس اختلاطا بالجند. خذ هذا المبلغ وأعطه لأكثر الجند احتياجا. من يدري، قد يكون الرجل ذا أنفة وكبرياء تمنعه من الطلب. سأوصله إليه. أعرفه؟ أكثر مما أعرفه أنا. ما رأيت أجود من طلحة بن عبيد الله. من له مثل قرية النشاسج لحري به أن يكون جوادا. والله لو أن لي مثلها لأغدقت عليكم وجعلتكم تعيشون عيشا رغيدا. والله لوددت لو أن سواد الفرات كله لك. فض الله فاك يا عبد الرحمن، تود أن يكون له سوادنا. اتق الله يا عمير، إنه ولد غر لا يعي ما يقول. بل يعي ما يقول، إنه يود زوال النعمة عنا، والله لولا أنه ابنك يا خنيس. أمسك يا أشتر، فبنو أسد لا يهددون. بل يهددون وينكل بهم، وسنريك كيف ينكل بهم. توقفوا، استهدوا بالله، إن هي إلا كلمة قالها غلام حدث. والله لا ندعه حتى نؤدبه غير هذا الأدب. خسيت يا عمير. قتل الله الخلاف والنزاع. هل أصابكما مكروه؟ كادت تقتلنا حاشيتك التي تخشاك كل يوم. والله لن يدخلوا مجلسي بعد اليوم. كل ما أطلبه منكما أن تكفا ألسنتكما ولا تحزبا الناس، فالفتنة نعرف بدايتها لكننا لا نعرف أين تنتهي. يعزل عثمان صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم وسلم ويولي الوليد بن عقبة الفاسق شارب الخمر، وعندما نطلب منه إبداله يولي علينا منعما مترفا لم يرضى الصعود إلى المنبر إلا بعد غسله وتطهيره. المال لأقرباء عثمان، المناصب لأقرباء عثمان، الحمى لعثمان، ضوال الإبل لعثمان، لا تخرج سفينة في البحر إلا لتجارته، حتى الإقطاعات، كل الإقطاعات يقطعها لأقربائه وأهل بيته. حتى عمه الحكم بن العاص الذي نفاه رسول الله صلى الله عليه وسلم أعاده عثمان إلى المدينة المنورة. يعيد الحكم بن العاص إلى المدينة المنورة؟ أترضون بهذا أيها المسلمون؟ لا وحق الله لا نقبل بهذا. ما الذي أقلق الأمير؟ الذين ضربوك وابنك لم يتركوا مجلسي ويخلدوا إلى الهدوء والراحة، لا، إنهم يجتمعون في دار صعصعة بن صوحان ويحاولون إيقاد الفتنة. جميعهم؟ نعم، صعصعة والأشتر وابن الكواء وجندب الأزدي وابن ذي الحنكة وعمير بن ضابئ وآخرون يجتمعون دائما ويحرضون الناس علي وعلى أمير المؤمنين. إنهم قلة. كانوا قلة، أما الآن فقد اجتمع إليهم أناس كثر. الأفضل أن أكتب إلى أمير المؤمنين وأعلمه بأمرهم. كثر شغب أهل الكوفة. اكتب إلى سعيد بن العاص أن يرسل رجال الفتنة والتحريض إلى معاوية، واكتب إلى معاوية بأمرهم. إن نفرا قد خلقوا للفتنة، فأقم عليهم وانههم،
فإن آنست منهم رشدا فاقبل، وإن أعيوك فردهم علي. عادت الكوفة إلى الصدارة، قوم يشغلون على سعيد بن العاص ويحرضون عليه وعلى الخليفة. الفتنة تطل برأسها يا ضحاك، تطل برأسها. سيصلون قريبا. قل للخدم أن يجهزوا لهم كنيسة مريم كي ينزلوا بها، وإياكم أن تنقصوا من طلباتهم شيئا. لم أفهم شيئا مما جرى بينك وبين مطر. مطر يحتاج المال لغرض لا أعرفه، وعزة نفسه تمنعه من الطلب. ألم تلاحظي يا أسماء؟ ألم تلاحظي احمرار وجهه؟ بلى، أحسنت إليه كثيرا عندما فرجت كربه دون أن يسأل. والله ما أنصفته، والله ما أنصفته. أهلا أهلا بأشراف الكوفة وأبطالها. أهلا أهلا وسهلا. أهلا بالأبطال، أهلا بالأشراف، أهلا بالحكماء. أهلا بكم، أهلا بكم، أهلا وسهلا. شرفتم شرفتم أيها الأشراف، شرفتم. تفضلوا تفضلوا. عندما علمت أنكم تنوون مغادرة الكوفة سألت أمير المؤمنين أن يوجهكم إلي، فأنا بحاجة إلى أمثالكم، أبطالا، عبادا، حكماء. تفضلوا. أهلا وسهلا بكم، أهلا وسهلا بكم. لقد نورتم دمشق. أرجو منكم ألا تبخلوا علي بما لديكم، فأنا فعلا بحاجة إلى أمثالكم. أنتم أبطال، أنتم حكماء. تفضلوا تفضلوا تفضلوا. نحن لم نأتي إليك بمحض إرادتنا، بل أبعدنا عن الكوفة إبعادا لا رغبة لنا فيه. وأنا لم آتي إلى الشام بمحض إرادتي، بل قدمت إليها بناء على رغبة أمير المؤمنين، كما قدمتم أنتم جميعا بناء على رغبته أيضا. إذن فنحن هنا جميعا بغير محض إرادتنا، فلم لا نهون على أنفسنا أعباء الغربة ونتعاون كي تكون أخف وطأة علينا جميعا. نحن مبعدون إلى الشام، أما أنت فأمير عليها. هذا صحيح، لكن الإسلام ساوى بيننا. طالما تشهدون أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله فأنتم إخواني في السراء والضراء، ألا تشهدون؟ بلى بلى نشهد، بل نحن من نشهد. ستنزلون في كنيسة مريم وسأزوركم دائما. أهلا وسهلا، شرفتم وآنستم. أهلا وسهلا. الخليفة يجب أن يكون من قريش، الخليفة يجب أن يكون من قريش. إني لا أسمع إلا من يردد هذا الكلام. لماذا؟ لماذا يجب أن يكون من قريش؟ لأن رسول الله صلى الله عليه وسلم من قريش. أيكفي أن يكون النبي من قوم كي ينالوا هذا الشرف؟ هل اكتسب قوم لوط أو نوح هذا الفخر؟ لا، بل عادوه وحاربوه. لذا لا أرى سببا للتمسك بزعامة قريش. ما تقوله صحيح، فرسول الله صلى الله عليه وسلم اسمه النبي العربي، أي إنه للعرب كافة وليس لقريش وحدها. القرآن يقول فيه جل جلاله: إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. قرآنا عربيا. أما عثمان فقد جعل منه قرآنا قرشيا. صحيح. ألم يقل للذين جمعوا القرآن: إن اختلفتم أنتم وزيد بن ثابت في شيء من القرآن فاكتبوه بلسان قريش، فإنما أنزل بلسانهم.
ولكنه أمر لعثمان الأمير معاوية. أردت أن أطمئن بنفسي على حسن استضافتكم. أتمنى أن تكون جيدة. كيف هي إقامتكم هنا؟ جيدة والحمد لله. الحمد لله على كل شيء. ومع ذلك فأنا أرغب في أن أستضيفكم عندي في القصر. لا. أتتمنعون عن جيرتي؟ لا أيها الأمير، لكننا لا نريد أن نشغلك عن مهامك، أعانك الله عليها. بصراحة إنني أرغب في إبعادكم عن هذا المكان، فأنا غير مطمئن على سلامتكم هنا. لماذا؟ نعم، عند قدومي إلى هنا شاهدت 15 رجلا يحومون حول المكان، وقد أخبرني قائد الشرط أنهم من الزعار والفاتكين وقطاع الطرق، فخفت عليكم وأرسلت عددا من الجنود لضرب أعناقهم. أضربت أعناقهم؟ نعم، فإن من يثبت عليه جرم عاقبناه بجرمه، وأنتم ضيوفي، وأنا لن أسمح لأحد بالاقتراب منكم أو أذيتكم، لذا قررت أن أبقي هنا عددا من الحراس كي يحرسوكم ويبعدوا عنكم هؤلاء الزعار والغوغاء. أرجو ألا يكون خبر هؤلاء الزعار قد أفقدكم شهيتكم للطعام، فأنا جئت إلى هنا كي أشارككم الطعام. هيا بنا، تفضلوا، هيا. لكن أهل الكوفة يرددون ما يقوله صعصعة وصحبه، ويقولون إنهم على حق. إنه أمير المؤمنين وله بيعة في أعناقهم، ولا يقولون ما يقولون إلا لغاية في أنفسهم. أية غاية؟ عمير بن ضابئ مثلا عاقب أمير المؤمنين والده لتعرضه بالهجاء لامرأة مسلمة، ثم مات في السجن، فحقد عليه عمير. وجندب وأبو مورع أمر أمير المؤمنين بضرب أعناق أبنائهما لأنهما قتلا ابن الحيشمان. والآخرون يا أسماء يريدون إما الزعامة وإما الولاية. أرجو ألا يثور أهل الكوفة لإبعادهم. أرجو ذلك.